شنو رأيك نتراهن عليها من جديد؟ وأنا رجال ما تراهن على عرضي. روحي اشتهت ملقاك. اصلا اني من اول ما فتت وعيني ما شافت غيرك. عندي طفل منها. أنا أم بس 47 البنية عرفها هي شنو. بس تدري أنا أموت على عرضك. حياة كل شيء بالنسبة لي. يعني أريد أكون فكرة على شخصيتك متى تخليني. أنت تعرف هذا الكلام شنو؟ شنو خير قول. ما تدري أنا أبوك قام يعايروني بالسوق بسببك. خان الذهب البداية يوميا 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.